السلام عليكم. اول حاجة غادي نديرو البيض، 4 ديال البيضات. غادي نزيدو جوج ساشيات ديال الفاني، جوج معالق ديال السنيده، ونخلطو هادشي. 300 مليلتر ديال الحليب، وغادي نزيدو الماء دافي. زيت الزبدة درتها تذوب واحد شوية، تقريبا 120 غرام ديال الزبدة اللي غنضيفها في الاخر. هي الزبدة مذوبه حتى الاخر عاد نضيفها بالماء دفات واحد شوية، ما تبقاش هكاك سخونة بزاف. وغادي نبداو نضيفو الدقيق بالتدريج. في الاخر غادي نزيدو 120 غرام ديال الزبدة مذوبه. القوام ديالها كيكون بحال هادشي، نخليوه يرتاح حتى يخمر. هنا كندير الاله كتسخن، من بعد كندهنها بشوية ديال الزيت وكنبدا كنطيب. من بعد ما خمر الخليط محدو يعني كيخمر، حاولوا تخلطوه قبل عاد حطوه في الاله ديالكم. هنا من بعد ما طابوا كيجيو رائعين جدا، مقرمشين من برا ورطبين من الداخل. زينتهم هنايا ب la sauce ديال الشوكولا، تقدروا تزينوا باش ما بغيتو، وبالصحه والراحة. الوصفة مكتوبة نخليها لكم تحت الفيديو، تقدروا تاخذوا screen وتحتفظوا بها وتجربوها. بالصحة والراحة.